قصيدة. خلني ما في ويش أبيات بس. بتغششه يعني. إيه يا سلام. يقول البر هو غايتي وحب مشواره ومعي خويا على الطرقة يسليني شروا من عندي. شراك طيب. خوي اللي من خلاه ما اختاره ما اخترت غيره خوي اللي يسليني ولا مشانا. بإذن الله نصل بطارة من طلعة النور لين الليل يمسيني يفتح قلبي يشوف البر أشجاره سجل رجلي رجلي ما دام الله معافيني. معافيني. الله يا سلام صح لسانك. هذه الدنيا وطلعت البر. صح يا سلام. طيب والله. تبون ناخذ القصيدة ولا نسولف عن الطير ونقرب الطير اللي تبي.